बाहर जल्दी करने जगह मिली उसे बैठ जाए मेहरबानी फरमाओ मलिक साहब भाई وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا ويقتلوا فتابوا كلما أوقد فيها قوم سألهم فتنبوها لم يأتوا الذين قالوا ولا قد جاءنا نبي فكذبنا وكنا لا نزل الله من شيء إلا في ضلال قليل وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير قال رسول ربهم صدقا في أصحاب السعير إلا الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأصروا القول ومنها إنه عليم بما تصنعون ألا يعلم من خلق ولم يكن خبير هو الذي جعل في الأرض بيضا تمشي في مناكبها وكل باستقرار تنفرون أأمنتم من في السماء أن يخسف الأرض فإذا هي تمور أأمنتم من في السماء أن يبصر عنكم حاصبات فأعلموا في الذين ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا يتبعوا صافات لا يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو يقول لم يمسكه من دون الرحمن وكافر إلا بالقول أمن هذا الذي يقول نفسك رزقا الذي يعود بالمعروف أفمن يمشي مكبا على وجهه يهدى من يمشي سليما على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما على المؤمنين فلما رأوه فتمسيلت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن وعلى نعبد وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح على قوما فمن يأتيكم بماء معين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يوقنون أولئك أولئك هم المفلحون. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما
जल्दी करें, जल्दी करें साथ। दोस्त तशरीफ रखें, आशमाने का भंडन बची लोग तशरीफ रखें। मैं नीचे कर भाई पीछे कर लो प्लीज़, मुझे कासिम साहब ने स्पेशली रखे आप करिए, मैं आपको रोक सजादा नशीन दरगाह आलिया कौसा मुदस्सा हजरत ख्वाजा मोहम्मद अताउल्लाह खान साहब ने बंदा नवाजी फरमाते हुए कौसा मुदस्सा की दस्तार हुजूर के पठान की मुबारक दस्तार बंदा नवाज करीम इब्न करीम लखपाल हजरत ख्वाजा मोहम्मद ज़ियाउल हक सफ़ियाली हमीदी के सर मुबारक के सलामी मेहरबानी करें, मेहरबानी सर थोड़ा एक ही शहर पता है सर, आराम में बना लो।
किसी पर खलोते हैं मुआवा औखा है वीडियो क्लिप लेना सिर्फ एक तस्वीर देखो ना ऐसी बात है कपड़ा नहीं करना तो नहीं करना देखिए यार तो भी हम छोटे छोटे थोड़ा सा